du conditionnel. Donc pour le conditionnel, c'est un mode. C'est un mode de la condition. Définition. Qu'est-ce que ça veut dire? D'accord, mode conditionnel. Comme l'indicatif. L'indicatif, la certitude. Comme l'indicatif et le subjonctif. Le conditionnel aussi, est un mode utilisé pour exprimer un souhait, une hypothèse, ou comme son nom indique. Je n'ai comme son nom indique. Je ne sais pas dire الجملة comme son وسميتو conditionnel. يعني كيعبر لنا حتى على الشرط جايه من لا كونديسيون. qu'est-ce que ça veut dire condition? c'est-à-dire الشرط. كيعبر لنا aussi على لو سوي. كيعبر لنا على l'hypothèse. qu'est-ce que ça veut dire l'hypothèse? فرضيه. باغ اكزومبل امينه تقدر تجي تقدر ما تجيش سا ديبون. سالات الخدمه غتجي ما سالاتش الخدمه ما غادي. دونك هنا كيبقى عندنا واحد ليبوتيز. دونك فوالا سيتادير الفرضيه. ou comme son nom indique. شنو كنقصدوا بها son indique؟ يعني ملي كنهضروا على الكونديسيونيل راه جايه لينا من كونديسيون اللي كيانديك هذاك لو كونديسيونيل. ان في شنو هو في؟ واحد الفيرب، واحد الحدث، واحد لاكسيون ou une action soumise à une condition. قال لنا هذيك لو مو كونديسيونيل il explique ou bien il exprime une action de la condition. واحد الفعل اللي فيه شرط كيكون فيه la condition. Les temps du conditionnel sont le présent et le passé. Le conditionnel شحال فيه من زمن؟ فقط جوج. بحالو بحال subjonctif بحالو بحال l'impératif. شكون هو اللي فيه بزاف الازمنه؟ هو الانديكاتيف فيه 8 4 بسيطه و4 مركبه. Donc un exemple, j'aurais voulu parcourir le monde. J'aurais voulu, il a verbe ou un temps conjugué. Le verbe avoir condition. Oui, le avoir, عندنا deux verbes, جوج ديال الافعال. وملي كيكون عندنا جوج الافعال شنو كيكون عندنا؟ يا être يا avoir. كيكون عندنا être ولا avoir comme auxiliaire. ولو دوزيام فيرب هو الفعل ديال الجمله. اين فيرب هذا؟ نصرف هذه الجمله بعدا. vouloir. Le verbe vouloir. Avec le verbe vouloir, il est conjugué où? Le conditionnel passé. Le passé, il composé répondre il y a être, il y a avoir. Mais le verbe, le participe passé. Parcourir. La deuxième phrase, je serai heureux si tu venais plus souvent. Je serai. Il y a un verbe ou fashion salon? Le verbe être conjugué dans quel temps? C'est l'imparfait. Dans le présent du conditionnel. D'accord? Si tu venais plus souvent. Regardez le mot si. Oui. Le conditionnel présent, méta, quand on utilise le conditionnel présent. On emploie le conditionnel présent lorsque la condition, je n'ai la condition, je connais la condition, chaque melo est exprimé à l'imparfait. Donc, je vais l'imparfait. L'imparfait, c'est un temps, l'indicatif. Le conditionnel présent s'emploie aussi pour demander quelque chose poliment. Je n'ai pas poliment. Il y a la politesse. Pardon? Donc voilà, pour demander quelque chose poliment. Donc qu'est-ce que ça veut dire poliment? C'est-à-dire de la politesse. Je n'ai la politesse, la gentillesse, بلا طاقة بلا باقة. عافاك تسمح لي عطيني الستيلو عطيني المسطر ماشي هذاك الستيلو هذاك المسطر. دونك هنا جونتيمون جاية من لا جونتييس. شنو هي لا جونتييس؟ سي اللطافة ولا باقة. Poliment. Exemple. Pourriez-vous fermer la porte s'il vous plaît? بغيتي تقولها سدي الباب ماشي نقولها سدي الباب او امر لا كنجيو pourriez من فضلك pourriez-vous fermer la porte s'il vous plaît. Donc voilà, dans ce cas-là on explique la politesse.
pour donner une information باش كنبغيو نعطيو واحد الانفورماسيون. شنو هي الانفورماسيون؟ سي معلومه pour donner sans certitude. شنو هي certitude؟ ما فيهاش التاكيد، ما كتكونش عندنا فيها لو سور et le certain. Il se pourrait qu'il pleuve demain. C'est qui شكون قال il pleuve demain؟ لا بلوي. سي لا بلوي. حنا واش 100% واش 100% الشتا غتصب غدا ما عارفين. علاش في نظركم؟ سي نوتر ديو. داكور كيل دي سي با علاش كنقولوا حنا ديك ان شاء الله كنقول اون دي اون غا بالعربيه غندير هاد الحاجه ولكن بمشي. شنو هي ديك ان شاء الله؟ بمشيئه الله. علاش قالوا لنا هنا 100؟ شنو هي 100 بدون تاكيد، يعني ما مأكدينش واحد كنعطيوها تقدر توقع تقدر ما توقعش. هي اللي قلنا فيها حنا شنو هو الكونديسيونيل. شي حاجه تقدر تكون تقدر ما كتكونش، كتكون هنا اون هيبوتيز هي فيها الفرضيه. لا كونجيغيزون دونك او كونديسيونيل اش كنديرو؟ بريزون لو راديكال. شنو هو لو راديكال؟ منين كنقولوا حنا مونجي هاد او ار هاد مونج هادي كتسمى هي الراديكال. هاد مونج كتسمى راديكال وهاد او ار كتسمى تيرمينيزون. قال لك في الكونديسيونيل شنو عندنا؟ كونديسيونيل بريزون لو راديكال اي سولوي دو فيتور سامبل. شنو هي؟ كنخليو لو فيرب لانفينيتيف وهذا باش كنزيدو عليه لي تيرمينيزون ديال فيتور ديال لي تيرمينيزون سون سيل دو لامبارفي. كيبقى لو فيرب لانفينيتيف واش كنزيدو عليه؟ لامبارفي. حنا ديجا عارفينو ديالهاش عندنا اي اس اي تي اي او ان اس اي او زد اي او ان تي. هادو هما لي تيرمينيزون. وي انت قلتي لنا السيده ان كونديسيون بحال كونديسيونيل بحال الانديكاتيف فين هنا فراس السيده في السطر الاول. لا داكور دونك سي بون كيسيون الكوم ماشي بحال هو راه بحال ما هضرنا على لو مود لانديكاتيف وهضرنا على لو مود سيبجونكتيف وسي عندنا لو مود كونديسيونيل. يعني في الكونجيغيزون لو بلو اوتيليزي الاكثر استعمالا هو لو مود انديكاتيف وكذلك قرينا لو مود سيبجونكتيف واوجوردي غنقراو لو مود كونديسيون. يعني بحال ما قرينا لو كونديسيون السيبجونكتيف بحال ما قرينا لانديكاتيف اليوم غنتريتيو لو كونديسيونيل. ما عرفتش انا واش هاد الموضوع واش ديال التاكيد ولا ديال نو سي با ديال لا سيرتيتود ديال اش ديال لو سو فيه سوي نقدروا بغيتها تجي ولكن واش 100% غتجي؟ نو ما فيهاش لا سيرتيتود ما فيهاش لا سيرتيتود. فين كاينه في لانديكاتيف. هاي هو اللي فيه الي سيور اي سيرتان. باغ كونطخ لو كونديسيونيل كتكون فيه الشرط بعدا اذا انا غنمشي معاك حتى تمشي معايا غادي ندير لك هاد الحاجه حتى دير لي انت ديك الحاجه. دونك كاينه لا كونديسيون وي اون جينيرال. علاش كنقولوا بحال هكذا دابا في نظركم شنو هو لوبجيكتيف ولا لافونتاج ديال هذاك لي مود؟ حتى نتوما si vous avez besoin d'écrire soit une explication, définition, je ne sais pas, expression écrite, la lettre de motivation, je ne sais pas, n'importe يعني على حسب لا سيتوياسيون اللي نتوما محطوطين فيها. هذيك لا سيتوياسيون انا ديك الجمله اللي في راسي كنقول كنتمنى من هذاك لا بيرسون اكسبتي هاد الكونديسيون. دونك اوتوماتيكمون مني انا كنتمنى غادي نمشي نصرف داك لو فيرب في لو سوبجونكتيف. داكور مني غنقول لي شوف si vous avez accepté d'accord de partager avec nous dans une situation je sais pas que يعني الا بغيتي الا كنتي غتوافق تشارك معنا في واحد لا سيتوياسيون ولا واحد ليفينمون ديال لو طرافاي ديالنا وسي كذلك شركه صيفطات لينا مثلا حنا نشاركوا معاها في واحد الحدث واحد ليفينمون نقولوا لها حنا غنوافقوا او ناكسبتون ا كونديسيون بشرط حتى نتوما مني غتكون ليفينمون ديالنا حتى نتوما غتشاركوا معنا. في هذه الحاله داك الفعل فاش غنصرفوا في الكونديسيونيل. فهمتوا شنو هي ديك الكونديسيون؟ كونطخ انا مثلا وقع واحد الحدث وطلبوني مثلا كوموندي بحال انا شاهد اذا انا سي فغي شفت داك الحدث وي hier soir vers par exemple 22h je غنقول j'ai vu quelqu'un qui entre dans la porte يعني كنأكد بانني شفتو ما غنصرفهاش واقيلا ديك واقيلا شفتو واقيلا ما شفتوش ديك واقيلا شفتو ولا ما شفتوش هي اللي غنديروا فيها حنايا. نو هي اللي غنديروا فيها الكونديسيون كتكون فيها الشك فيها لو دوت.
اما كنتمنى وكنتمنى هذا العام مثلا يجي زوين صب لينا الشتا مثلا ننجحوا لو فيرب غنصرفوا يعني لو سونس المعنى ديال الجمله هو اللي كيحكم علينا فين غادي نصرفوا حنا داك لو فيرب واش في لا سيرتيتود واش في لو سوي واش في الكونديسيون ولا ليبوتيز ولا في الامر ولا الكونسيبت سا ديبون اما لي فيرب كيبقاو هما اللي كيتبدلوا لنا هما لي تيرمينيزون ça dépend les groupes واش premier groupe deuxième groupe troisième groupe ou ça dépend le temps واش le passé ou le futur le présent ou ça dépend le mode واش هو ديال la certitude ديال le souhait ديال le doute la condition ديال l'impératif c'est-à-dire اللي كنقولوا فيه حنا الكونساي ou bien l'ordre سي نورمال دونك هادشي غيجيكم شويه واحد زيد هذا نفهم هذا معزم هذا مي حنا اون جينيرال كل مره غناخذوا شويه ونحاولوا نصحوا لي زانفورماسيون حتى نشدوا دوك لي ريغل اون جينيرال جاوبت على السؤال فهمتي تمام دونك فوالا شنو قالوا لينا هنا باش نبغيو نصرفوا حنا فعل في الكونديسيون كناخذوا لو فيرب ان لانفينيتيف مثلا بحال مونجي كنحطوها كامله ياك اش كنزيدوا عليها باش غنقول انايا غنصرف لو فيرب مونجي او le conditionnel présent نقول جو مونجي وغنزيد عليها اي اس غتولي تقرا لنا جو مونجوري غنزيد عليها هنا اي اس tu manges ra as il mangera à nous mangerions vous mangeriez ils mangèrent A-I-O-N-T. Et voilà, ça c'est les terminaisons. Donc je vous laisse un peu de temps comme ça pour prendre les verbes le temps. Et après on corrige, on explique autre chose. Oui.